السلام عليكم الدراري، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. Alors اليوم عندي لكم واحد الحصة تمرين ديال الكتاف وال triceps. Donc كالعادة الدراري، الواحد خصو ياكل قبل ما يمشي la salle. هادشي اللي درت، خديت واحد ال repas فيه الروز و la dinde، ساعة ونص دابا تقريبا. ودابا شربت الماء، تقريبا شي نص لتر د الماء بحال هكا، حيت راكم عارفين الدراري الماء مهم حتى هو، بحالو بحال الماكله، بحال الروز حتى هو، parce que الروز يعطينا l'énergie والماء الجسم ديالنا كيستعمل الماء باش يتريني، مهم بزاف، surtout الا كنتو كترينيو في شي salle بحال اللي فيها انايا. راه ماشي salle هادي، راه حمام، غير كتدخل بعدا تمشى كتعرق. Donc خلاص الا ترينيتي راه ماشي غير كتعرق، راه كتفزق. Donc هادشي اللي كاين، الماء والماكله مهمين بزاف قبل ما تمشي l'entraînement. Donc نشوفوا دابا شوية في la salle ان شاء الله. تشاو. Voilà الدراري، الحصة سهله، نتمنى تكون عجبتكم. كيف شفتوا، حاولت ندير لكم كاع التمارين اللي درت في الحصه، ولا لاحظتوا كانوا واحد التمارين اللي هما شوية غابرين، ماشي بزاف الناس كيديروهم. Donc علاش لا الواحد يدير des nouveaux exercices، يتعلم يدير des exercices جداد باش تشوكيو ال muscle، باش تعطيو الجسم ديالكم واحد الاحساس جديد. وكيف راكم عارفين الدراري، مورا الحصة الواحد خاصو ياكل، ضروري ضروري بزاف، un repas اللي يكون فيه les carbs ويكون فيه les protéines حتى هما. Donc انا بالنسبة ليا عندي ال Serious Mass، donc déjà ضربت منه تقريبا النص parce que دغيا الكمية ديالو الاستهلاك ديالو كتكون كثيره. وراكم شفتوا الدراري، ما حيدت التريكو راه ما تشحمش بزاف، زعما ما كيعنيش Serious Mass بلي غادي تشحم، كلشي على les calories الدراري، كيف شرحت لكم في الفيديو اللي قبل. Donc دابا غادي ناخذ ال shaker ديالي. من الاحسن الدراري مورا la salle، ال shaker اللي غادي تاخذوه حاولوا ديروه بالماء، الا خديتوه بالحليب الهضم ديالو غادي يكون ثقيل. Donc هنايا درت تقريبا واحد 100 غرام بحال هكا ديال Serious Mass، وغادي نزيد معاه la créatine حتى هو. Voilà 5 غرام هنايا. La créatine الدراري حتى هي مزيانه pour la congestion musculaire وكتعاون في الجهد حتى هو. Voilà الدراري، كمية الماء تقريبا واحد 3 400 مليلتر بحال هكا، صافي. Donc voilà غادي نضرب ال shaker ديالي. هادشي كله هضرت ليه في الفيديو اللي قبل الدراري. Donc ما تنساوش تدخلوا la chaîne وتقلبوا وترجعوا les vidéos اللور، راه فيهم بزاف المعلومات اللي غادي يفيدوكم بزاف. Donc تهلاو في راسكم الدراري، و à la prochaine vidéo ان شاء الله. Peace.